مع نفسي. شي مزيان. بسم الله الرحمن الرحيم، عاوتاني في فيديو جديد. اليوم غادي نقدم لكم الطريقه كيفاش صايبت هذا اللي كيبان بحال الحجر ياك، ولكن صراحه ماشي حجر. نقول لك واش كاين شي ولا الفرشي. المهم هذا الفيديو هذا ماشي غير الديكور، ولكن حتى الصوت كيضرب فيه الصوت وكيرد الصدد، ماشي كيوزع الصوت. فهمتي؟ اللي عنده شي فكره ديال الاستوديو ولا هادي راه مزيان ليه هاد القضيه هادي.
المهم الفيديو سالا، نتمنى يكون عجبكم، نتمنى يكون هادشي في المتناول اللي كندير، واخا ماشي تافه، واخا ما كيدخلش في داكشي ديال الروتين اليومي وداكشي. المهم حنا كنديروا شي حاجه عجبنا اولا، عاد الا عجبت الجمهور داكشي راه مزيان، حتى شي نهار اخر عاوتاني في شي فيديو اخر ان شاء الله. الا كملنا هو هذاك، الا ما كملناش نكملوا من بعد ان شاء الله. المهم ما تنساش اللايك والشير وشي كلمه في حقنا على العشير. بش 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 بش.